بسم الله. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا سيدنا ونبينا ونبينا وشفيعنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيبنا وقائدنا وقائدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أظلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظل عرشك ولا باقي إلا وجهك واسقني من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئا مريئا لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك الجنة ونعيمها وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم إني أعوذ بك من النار وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين.